طفولي على اليوتيوب يا عم. اليوم التحدي كتير حلو، عملته انا ورفيقتي ساره وجاب views بتعقد، وطلبته اعمله مع CAK جوزي، فرح نعمله اليوم. شو سر ال six packs؟ شو سر ال six packs؟ شو سر ال six packs؟ 6 packs. شو السر طبعا؟ شو سر ال six packs؟ روحي بريئة. Are you ready؟ يلا. ايه هتظبطها baby، طلع فيه. هلا كتير رح صعبها. وينه؟ انت plus انا، انت plus انا equal 3. انا وانت 3؟ والله يعني انا قد 2 قصدك يعني؟ شو؟ You're pregnant؟ عجبك؟ هذه تعطيها على اليوتيوب هي، خبريني يلا هي جبتها والله. طفولي على اليوتيوب يا عم. كيف عرفتي؟ رحت عملت فحص دم، قالوا لي 3 weeks، ولكن كنت